رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. ألف لام را. ألف لام را. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر. منهم منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. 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 फिर से पढ़ें. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى. في 6 أيام إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. ثم استوى على العرش.
يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا إليه مرجعكم جميعا إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار
والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون مأوى أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وتحيتهم فيها سلام وتحيتهم فيها سلام
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. رب العالمين. رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم للناس الشر استعجالهم للناس الشر استعجالهم ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم لقضي إليهم أجلهم عليهم नहीं है इलैहिम फिर से लक़ुदिय لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما لجنبه ही पे मद है قاعدا बनी का नहीं पढ़ेंगे قاعدا बस फिर से पढ़ें وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه ضره فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه عنه ضره नहीं है عنه ضره फिर से فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا
وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا وما كانوا ليؤمنوا كانوا नू नहीं है, ठीक है. कानू नू और नू फर्क है. फिर से पढ़े. वमा लियु लियु नहीं है, लियु हमजा है. फिर से वमा كذلك نجزي القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم सीधे होके बैठे. और सुम्मा नहीं है, सुम्मा है, ठीक है. फिर से पढ़े. من بعدهم لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله لقاء نأت بقرآن غير هذا بقرآن غير هذا غيري फिर से पढ़े. قال الذين से قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي أن أبدله أن नहीं है यहाँ पर. फिर से قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن
أتبع إلا ما يوحى إلي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون फिर से पढ़ें ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض يعلمون يعلم फिर से سبحانه وتعالى عما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم لقضي بينهم فيما فيه
يختلفون لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه آية من ربه آية من ربه ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين वक्फा निशान लगा है फंतज़िरू के बाद। एक सिंपल सा रूल याद रखें, जब भी हुरूफ मद्दा के बाद हमजा आएगा तो वो ऑटोमेटिकली उसके ऊपर मद आ जाएगी। फिर से पढ़े फंतज़िरू। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।